ماذا تفعل المرأة الحائض لتنال فضل 10 ذي الحجة؟ المرأة الحائض هي كغير الحائض، إلا أنها لا تصلي ولا تصوم فقط، لكنها كغير الحائض، فهي تقرأ القرآن على القول الراجح من غير أن تمس المصحف، وإذا أرادت أن تقرأ من المصحف تقرأه من وراء حائل، كان تلبس قفازين مثلا ونحو ذلك. كذلك الذكر من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير والحوقلة. فالمرأة الحائض كغير الحائض، إلا فقط أنها لا تصلي ولا تصوم ما دامت حائضا، وكذلك أيضا لا تطوف بالبيت، وكذلك أيضا ممنوعة من المعاشرة الزوجية. ما عدا ذلك هي كغير الحائض. ولذلك المرأة الحائض ينبغي أن تجتهد في العمل الصالح، سواء في ليالي العشر الأواخر من رمضان أو في العشر ذي الحجة، فقط تمتنع مما منعت منه شرعا، وتفعل ما هو مأذون لها فيه. وبعض الأخوات إذا أتاها الحيض تتوقف عن الأعمال الصالحة، وهذا غير صحيح، وإنما هي كغير الحائض، إلا في هذه فقط الأمور الأربعة التي هي ممنوعة منها، وما عدا ذلك فهي كغير الحائض.